جد مشكور وأنا آسف، ما راح أقولها حق ولا أحد، راح أقولها حق نفسي بس. مشكور لنفسي أني عطيت بدون مقابل، وأني ما قصرت مع أحد، وأني حاولت كثر ما أقدر أني أحسن النية، ما أشيل بقلبي، أقمت اللي فيني، أتحمل كل شيء، وأقول معلش. كل الناس اللي حواليني يستاهلون. كم واحد فيكم يا جماعة يقول ذبحتني الطيبة وبدأ يصرخ يقول أنا آسف لأني طيب؟ كم واحد فيكم ذبحته والله المجاملات وبدأ يقول أنا آسف حق نفسي لأني أنا جاملت زيادة عن اللزوم؟ المجاملة زينة ترى، يعني ما قاعد تخرب على أحد، ولكن المجاملة على نفسك هي اللي قاعد تأذي. وأنت في حالتك أنت مطالب بأن أنت تقول لي آسف من هني ليدب الدهر، وأنا ما راح أقول لك مشكور على أسفك. فالله يسامحني، أنا آسف في حق نفسي لأني قاعد أسوي بنفسي كذي وأتعب أكثر. خلاص روح، هالكلمة هذه بطلعها من قلبي، من قلب قلب قلبي. روح روح، أنا بعد ما أبي من طاريك ولا شيء، مو بس أنت، أنت وكل من ضربي.